السلام عليكم، صباح الخير. معكم محلات سيرين. اليوم رانا جبنا لكم affaire روعه روعه روعه. الموديل هذا كان يدير 220، 240. السومه dingue قديها مدام غير ب 140، prix solde. وهذا يلبس الموديل هذا. كما راك تشوفي مدام، فيه les couleurs، فيه la taille، وعندنا الكمية متوفرة بقوه. السومه غير 140. كنا نبيعو فيها 240، 220، 190، دوك غير ب140 عند محلات سيرين والجماعة تاع 2014. شوفي la couleur ال vieux rose، ربي يبارك كيفاش خرجت فيها روعة. السومة غير 140، solde madame. أهلا وسهلا بكم. شوفي هنا la couleur beige، فيها les couleurs بزاف، وكاينه السلعة بقوة متوفرة موجودة بالكمية الكبيرة ان شاء الله. اللي يحب تجزئه ولا جملة 140. دوك نروحو نشوفو les couleurs تاعها. كيما راكم تشوفوا les couleurs تاعها، فيها ال vert clair، فيها ال blanc، فيها ال vieux rose، فيها les couleurs بزاف، فيها واحد 10 الوان. والكميه كيما راكم تشوفوا راهي متواجدة وكاينه. اهلا وسهلا بكم في محلات سيرين المتواجد توال الجامع تاع 2014. دوك نخلي لكم numéro téléphone واللي يحب يتصل يتصل. كيما عندنا l'affaire الثانية تاع الجوتشي، تاع الفندي، تاع لوي فيتون، موديلات روعة ربي يبارك. السومة غير 290. شوفي مدام هدايا تاع خرجة غير 290 السومة، فيها les couleurs وفيها les motifs وب la doublure من تحت. هاي la doublure في ال tigré روعة ربي يبارك، solde 290 برك. اهلا وسهلا بكم في محلات سيرين. كاينه الجوتشي كما راكم تشوفوا، كاينه الفندي وكاينه لوي فيتون. شوفوا لوي فيتون ثاني les couleurs تاعها روعه ربي يبارك. ما شاء الله. اهلا وسهلا بكم في محلات سيرين. نزيد نبعد لكم هكذا تشوفوا bien بال bretelles، فيها الخيط من الداخل. سومة 290. شوفوا الفندي الله يبارك ب les couleurs تاعها روعة. سومة 290 برك. شوفوا الكوتشي روعة ربي يبارك. السومة غير 290. top top top.